السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في قناتكم طريق النجاح، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير والأهل ديالكم حتى هما يكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. اليوم إن شاء الله واحد البرنامج اللي هو مهم جدًا للناس اللي تتقلب على عقود عمل في كندا وباللغة الفرنسية في مجموعة من المقاطعات في كندا من غير كيبيك. دونك هاد البروغرام هذا باغي تيقلب على الناس اللي هما فرانكوفون ولا bilingue يعني تيهضروا فرنسية وإنجليزية وتيقلبوا على عقود عمل. هاد l'événement هذا il est organisé par le gouvernement du Canada يعني Destination Canada Forum Mobilité. هاد البرنامج هذا يجمع الناس يعني المشغلين في كندا في مجموعة من الميادين في بزاف د لي سيكتور، وغادي يلاقيهم بالناس العمال اللي باغيين يخدموا في كندا. غادي يكون واحد لا séance virtuelle يعني اون لين اي gratuite كيف ما تتبان لكم هنايا في لي زانفورماسيون. gratuite يعني ما تخلصوا حتى شي حاجة بالنسبة لعقود العمل و وsur invitation يعني خصكم التسجيل. غادي نوريكم طريقة التسجيل في الفيديو إن شاء الله كيفاش تقيدوا، وباش سيت اون اوكازيون باش تلاقاو مع هاد المشغلين غتصيفطوا لهم لي CV تاعكم في هاد لانفيتاسيون هادي. غادي يشوفوا إلا كنتو محتاجينكم في هذاك البروفايل اللي هما علاش يقلبوا، دونك غادي يعيطوا لكم. دونك إن شاء الله غادي نشرح لكم التفصيل لهاد البرنامج، خليكم معايا، يلاه مرحبا بكم. دونك أخوتي كما قلت لكم هاد البرنامج هذا il est organisé par le gouvernement du Canada. يعني تقريبا غادي يكون بين لو 26 et le 28 février. يعني لا دات ديال ليفينمون غتكون اون لين يعني في لورديناتور اي غراتويت. غادي يفيزيو كاع المقاطعات اللي في كيبيك اور كاع المقاطعات بلوتو في كندا اور كيبيك، ويعني والمقاطعات الأخرين اللي في كندا اللي تيتكلموا باللغة الإنجليزية غادي يديستينيو الناس ميم الناس اللي تيهضروا غير فرنسية، يعني لي كونديدا فرانكوفون غاديين يعزلوهم حتى هما، ولا الناس اللي بيلانغ يعني لي دو. دونك إلا كنتو انتريسي بهاد البروغرام هذا وأنا تنصحكم به لأنه فريمون سي اون اوكازيون انغاتابل، يعني خصكم تسجلوا فيه وتاخدوا لوكازيون تاعكم باش تشوفوا هاد المشغلين. وغادي يكون إن شاء الله واحد الفرصة باش تقدروا تقلبوا على عقد عمل يعني بالمجان، اللي هو دائمًا تيكون بالمجان، يعني ما تخلصوا حتى شي حاجة. ولا كدب عليكم شي واحد بأن عقود العمل تتباع، دونك راه ما تتباعش في كندا. يعني ردوا البال لهاد القضية هادي. دونك قبل ما تقيدوا في هاد البرنامج هذا تصايبوا الCV تاعكم كيما تيبان لكم هنا. Commencez dès maintenant à rédiger votre curriculum vitae en français et en anglais ainsi que votre lettre de présentation selon le format canadien. دونك بالنسبة للCV خصو يكون فرنسي وإنجليزية وتكون واحد lettre de présentation. إلا عندكم مشكل في الCV تاعكم غادي تدخلوا تكليكيو على هاد لو لين هذا format canadien، غادي تقراو على comment rédiger un bon CV en format canadien. يعني ماشي نفس الشروط، ماشي نفس لا كونسيبسيون اللي تنديرو حنا في البلد ديالنا في المغرب ولا هذا، دونك ما تنديروش لا ميم لو ميم فورما. دونك قراو على تقريبا هاد لا باج هادي ce qu'il faut éviter ce qu'il faut prendre en considération. يعني هاد الأولين tout ce qu'il faut faire بالنسبة للCV تاعك. يعني réalisez-vous plusieurs fois, limitez-vous à 2 pages, adaptez votre CV post convoité. يعني تبازاو على هاد المعلومات اللي مكوشين بالخضر وإيفيتيو هاد المعلومات اللي مكوشين بالأحمر. لادريس كوريال فارفيلو، لي رونسينمون، لا فوتو يعني بلا ما دير لا فوتو تاعك مثلًا. فهمتي كاين بزاف لي ريفيرونس، لي موتيف دو ديبار، يعني بزاف د الحوايج les loisirs et passe-temps il est pas recommandé ce qui est pas recommandé. دونك حاولوا تقراو هاد لاباج هادي وصايبوا لو CV تاعكم فورما كنديان. ولا خصكم شي معلومة مثلًا باش شي واحد يراجع لكم الCV تاعكم، صيفطوا ليا الCV في إنستغرام، دخلوا ليه هو هشام.فتاشي. راه بزاف د الناس صيفطوا ليا الCV من بعد الفيديو اللي بارطاجيت معكم لا سيمين دارنيير. بزاف د الناس صيفطوا ليا الCV تاعهم راني تندير معاهم الفيدباك، يعني تنقول لهم الرأي ديالي في الCV تاعهم وراه نبدلوهم. والحمد لله تلقيت واحد الصدى إيجابية من جميع الناس اللي تيتابعوني في اليوتيوب ودخلوا عندي الانستغرام يتابوناو وشجعوا القناة طريق النجاح. و ميم طون غادي أنا نرد عليكم إن شاء الله باش نقول لكم الرأي ديالي في الCV تاعكم. يعني دخلوا عندي وغادي نقول لكم الرأي ديالي في الCV تاعكم باش كوم سا يكون ان CV إن شاء الله تري سور. لأن الCV تاعك تقريبا هو واحد 70% ديال القبول ديالك. إلا كان الCV تاعك ماشي ما تحترمش لو فورما كنديان وما il est pas bien fait، واخا تبقى تقلب حتى تعيا، واخا تضيع وقتك تبقى شهرين وحتى تتقلب ما يعيط لك حتى شي واحد. الCV اللي مهم جدا. تنعاود ننصحكم باش تصايبوا الCV تاعكم بطريقة بروفيسيونيل بالفرنسية والإنجليزية
وحاولوا تكونوا فريمون السي في يكون مخدوم مزيان محكوك بروفيسيونيل ما يكونش ديبيتون لان راه عارف العالم كامل باغي يهاجر لكندا وماشي غير المغاربه والجزائريين العالم كامل يعني الهنود الشناوه لي فرونسي لي زاميريكان ميم دونك بزاف الناس باغيين يجيو لكندا دونك حاولوا نتوما تمثلوا راسكم بواحد السي في اللي يكون محترم بروفيسيونيل وتكونوا يونيك على هذوك الناس اللي كاملين يعني في العالم كامل اللي باغيين يدفعوا السي في تاعهم بالنسبه لعقود العمل حاولوا تكونوا سبيسيال يعني ان سي في يكون سبيسيال يونيك في لا ميزون باج في لو كونتوني تاعو لي فوت دورتوغراف يعني ميم لوردر ديال لي شوز لي فراز يعني بزاف د الحوايج شوفوا هاد لاباج هادي اللي قلت لكم بالنسبه لهاد لي رومارك اللي حاطين هنايا لي كومونتير ومن بعد ملي ديروا هاد لو ديبيو هذا بغيتوني نراجع معكم السي في تاعكم مرحبا بكم دخلوا عندي الانستغرام اللي هو هشام.فتاشي على الراس والعين. بالنسبه لثاني حاجه انديكي une ou deux professions dans lesquelles vous avez de l'expérience بالنسبه لا كلاسيفيكاسيون تاعكم يعني هاد لا كلاسيفيكاسيون ناسيونال شحال من واحد ما تعرفهاش اللي هو بالنسبه لو تيتر ديالك نتايا بالنسبه لكندا مثلا خدام سودور ولا في الانفورماتيك تدخل لو سيت هذا تعطيك لا كلاسيفيكاسيون يعني النيميرو ديال لو تيتر و لو ميتي تاعك فاش خدام مثلا الا درنا انفورماتيك كوم سا غندير شيرشي سمحوا لي ندير باغ سي ان بي انفورماتيك donc voilà donc analyste consultant en informatique technicien réseau informatique maintenant technicien réseau informatique ندير chercher donc la classification ديالي اللي هي 2281 donc هادو هو البروفيل ديال في كندا ولي زيكزامبل دابيلاسيون اللي نقدروا مثلا نلقاو في البلد ديالنا ما كنتيش غير ريزو انفورماتيك كنتي مثلا تكنيسيان ويب مثلا تكنيسيان سيت ويب سوتيان دو ريزو كاع لي زابيلاسيون الا كان عندك هاد لي زابيلاسيون في البلد ديالك ادمينستراتور دو ريزو لوكال يعني سي لا ميم شوز تكون تاهي 2281 دونك تعطيك واحد دوطخ زيكزامبل على البلد ديالك اشنو تيسميه لو تيتر ديال لومبلوا ديالك ولا ديال لو ميتي تاعك و فوالا دونك هذا هو كيمون شيرشي لو سي ان بي تاعك مثلا اي حرفه غادي تلقاها هنايا يعني بزاف لي زيكزامبل غادي يكونوا هنا في الفينانس مثلا لاغريكولتور دونك لاغريكولتور تا هي الناس لاغريكولتور هما كاع السميات اللي مستعملين في كندا هنايا دونك هو 0821 دونك فوالا دونك هادي كومون شيرشي لو سي ان بي تاعك لان تحتاجو في التسجيل دونك ها هو هنايا تكليكي على هذا الرابط هذا وغادي يعطيك لا باج فين تقلب على لو سي ان بي تاعك دونك بالنسبه للفرونسي والانجلي يعني لوطو ايفالياسيون اون لين مثلا الا بغيتي تعرف لا موين ديالك في الفرنسيه والانجليزيه تدخل هذا لو سيت هذا évaluer votre niveau en français en ligne voilà donc tu fais débuter l'évaluation غادي دير واحد الكيسيونير غادي يعطيك في الاخر ابري واحد 60 مينوت ديال هاد لو تيست غادي يعطيك ليفالياسيون ديالك في الفرنسيه والانجليزيه دونك باش تعرف راسك اش من نيفو تقريبا دونك هذه المرحله الثالثه من بعد لي سيونس دانفورماسيون سور ليميغراسيون اون امون دي فورم يعني خصك تاسيستي لهاد لا سيونس من بعد لابروفاسيون يعني من بعد ما يوافقوا على الانسكريبسيون تاعك غادي نصيفطوا لك واحد الكوريال باش يكونفيرميو لك الانسكريبسيون تاعك دونك من بعد دونك pour l'inscription غنكليكيو هنا s'inscrire maintenant دونك هذه هي ديستيناسيون كندا موبيليتي دونك l'événement غتكون entre le 26 et le 28 février دونك ما بقى والو باقا واحد 2 semaines mais le dernier délai d'inscription ركزوا معايا مزيان هو le 11 février le 11 février c'est le dernier délai d'inscription دونك الا مشيتو لهنا ل FAQ غتلقاو هنايا quelle est la date limite pour s'inscrire c'est le 11 février le 15 février plutôt pour les visiteurs et le 11 février pour les exposants. Donc le 15 février
pour les visiteurs يعني آخر أجل باش تقيدوا دونك باقا تقريبا 5 jours ولا 6 jours باش تقيدوا في هذا البرنامج هذا دونك pour participer comme visiteur اللي هما هادو بالنسبة للعمال يعني الشركات اللي بارتيسيبيو في هذا ليفينمون هذا غتكون اي بارتيسيبيو فيا هاد لو لين هذا مي بالنسبة لي فيزيتور هما نتوما الناس اللي يقلبوا على عقود العمل دونك غادي تكليكيو على هذا الرابط هذاك participer comme visiteur دونك من بعد ما تجيو هنايا غادي تلقاو مثلا تعمروا الاسم تاعكم prénom l'adresse courriel la nationalité pays de résidence مثلا كود بوستال ماشي مشكل ville de résidence فين تسكنوا numéro de profil إلا عندكم déjà un profil في express entrée donc تقيدوا هنايا si vous participez زعما la première fois si vous voulez participer à quelle date زعما في هذا الفورم 26 ولا 27 ولا 28 اللي بغيتو دونك على حساب لا دات اللي بغيتو تبارتيسيبيو فيها في هذا ليفينمون نيفو دو كومبيتونس هو هذاك هنايا تقريبا ديال اللغه ديالكم فرنسيه او انجليزيه تقريبا تعطيو النيفو تاعكم واش الفي موديري على حسب نتوما شنو تيبان لكم في الفرنسيه والانجليزيه تاعكم ليكسبيريونس ترافاي اللي هما السيكتور تاع الخدمه تاعكم بالنسبه للسي ان بي السي ان بي هو اللي شرحت لكم دابا اللي قلت لكم اش من نيميرو هو اللي شرحت لكم في الرابط الاخر كومبيان ديكسبيريونس في هذا لو ميتي اللي عندك فوالا سيكتور 2 ديال الخدمه تاع الا كنتي ديجا خدمتي في خدمه اخرى دونك غدير نيميرو 2 و سي ان بي تاع بيان سور تا هو سي ان بي فوالا دونك ومن بعد تصايبوا واحد ان بتي ميساج تشرح فيه بريفمون فوت بروجي بور لو كندا هنا تكتبوا ودير مثلا هنايا لو سي في تاعك اون فرونسي ولا اون انجلي اللي بغيتو ولا بغيتو ديروا لي دو فيرسيون فرونسي انجلي ça serait mieux donc voilà tu acceptes je souhaite m'abonner à l'infolettre et puis voilà soumettre après هذا الميساج après l'inscription غادي يصيفطوا لك ان كوريال من بعد على لا دات اللي قلبتي مثلا لو 26 ولا لو 26 لو 27 لو 28 اللي اختاريتو نتوما في الاول باش تقيدوا في هذا البرنامج هذا دونك من بعد غادي يكونتاكتيكم باش تدخلوا لهذا لو صالون اللي غيكون في هاد لا دات هادي دونك من بعد خصكم تكونوا بخي يعني توجدوا لي كيسيون اللي خصكم تطرحوا للمشغلين وتنأكد باش تصايبوا السي في تاعكم عاوتاني لان السي في مهم جدا في هاد المرحله هذه سي اون اوكازيون اغاطابل كما قلت لكم في الاول باش تقدروا تقلبوا على عقود عمل بالمجان ومع شركات كنديه ممكن حتى شي وسيط بينك وبين الشركه وما عندك حتى شي مبلغ مالي لا تدفعوا لشي وسيط باش يقلب عليك لان اصلا انتردي باش يكون شي وسيط في عقود العمل في كندا ماشي بحال لوروب لان سا اكزيست مي هنايا سي انتردي يكون شي وسيط بينك وبين المشغل دونك هادي parmi les meilleurs aux occasions الناس اللي باغيين يقلبوا على عقود العمل كوك سوا ميتي يعني سودور الكتريسيان ميكانيسيان ولا مثلا في الجيستيون في الادمينستراسيون في الريزو في الانفورماتيك في فينانس في البيولوجي يعني بزاف دي سيكتور الى كان السي في تاعك مزيان وجدتي لي كيسيون والمشغل عجبو السي في تاعك راه غادي يتواصلوا معاك ديك الساعه غادي تكون ليطاب ديال البيرمي ترافاي وغادي يصيفطوا لكم ان شاء الله لا قبلكم في هذا الشغل المشغل قبلك هذيك الساعه غادي يوريك لي زيتاب كيفاش تدفع البيرمي ترافاي عن طريق القنصليه وصافي يعني ما كاينش شي حاجه اخرى من غير هادشي دونك الا عندكم شي اسئله بالنسبه للبيرمي ترافاي وكومون سا مارش بالنسبه لي زيتاب ولا بروسيدور كونتاكتوني تا هو في الانستغرام هشام.فتاشي غادي نحاول نجاوبكم على قدر المستطاع وتنتمنى لكم حظ موفق للجميع ان شاء الله ومع السلامه الى فيديو اخر ان شاء الله.